السلام عليكم، الزول في الاول، مرحبا بكم معنا toujours في محلكم، محل اثاث ثقه، اثاث ثقة اللي متواجد في ولاية تيبازا، juste كيما نقولوا حنا في القليعه بجوار مخبر تحاليل الدم. اليوم جيتكم بهذا الفيديو، الشباب اللي راهو كيما يقول لك في عرض مغري، وفي هذا كيما يقول لك السلعة اللي راح نبينها لكم وراح نبيعها لكم. قبل ما نبدا لكم في هذا الفيديو، ماذا بكم هذه وهذه ما تخصكمش، ماذا بكم كيما نقولوا حنايا حافظوا على العائلة تاعكم، كما يقول لك من عند خوكم خليل اللي راهو كما يقول لك في الخدمة. نبدا لكم في هذا الفيديو اللي راهو spécial، درناه table salle à manger اللي demandاونا les tables salle à manger. قبل ما نبدا لكم هذا الفيديو، شوفوا هذا اللمحه. كما وريناكم هذه اللمحه الخفيفة هذه، نبدا لكم بال première table salle à manger اللي مخدومة في ال huit chaises، ثم كراسي مخدومة كامل بالخشب الزان، كي يقولوا خشب الزان le bois hêtre. هاي la finition، حاجة ما شاء الله bien finie، فيها capitonnage في ال anti-tache في ال beige. la finition تاعها هاي ليك، كيما راح تشوف l'avant راح تشوف l'arrière، تجي هنا الكرسي تاعها كيما راكم تشوفوا هنايا مقوس، حاجة شابه. الطابله هذه اللي مخدومة كامل كيما قلت لكم bois hêtre، فيها من الفوق قاعدة زجاجيه وقسمناها لكم في ال demi هنا في الوسط demi-miroir، حاب يقول نصف مرآتي في ال fumé في ال noir كامل. شو ال pied تاعها من الداخل، حاب نصور لهم هذه شو ال pied تاعها كيف مخدوم من الداخل، فيه هنايا كيما يقول ب la finition حاجة شابه. هذه الطابله اللي دارت 15 مليون 800، 15 مليون و800، فيها مساعدة. اتصلوا بنا على الارقام اللي متواجدة toujours في الرابط هذا، وراكم تستفادوا من تخفيضات. نوريها notre table، الطابله هذه مخدومة في ال blanc، اللي حاب يستفاد كما نقولوا حنا حتى في ال bayeux يقدر يشري لها ال bayeux تاعها في ال blanc. الطابله هذه اللي راكم تشوفوا فيها ست كراسي، هنا داروا لها في الظهر croisement style X هكذايا، la finition كيما راكم تشوفوا، pied تاعها في l'avant style S كيما راكم تشوفوا هنايا style gazelle، حاجة شابه. السعر تاعها اللي راهي 9 ملايين و800، فيها من الفوقه قاعدة كامل en bois، la couleur blanche شابه شابه اللي demandاونا la couleur blanche. هاي ليك الطابله اللي راكم تحوسوا عليها. نزيدو نوريكم هاد ال table اللي شابه ثاني، la finition داروا لكم هنا capitonnage في ال noir، الظهر تاعها كامل en bois، حاجة شابه bois hêtre toujours. هاي ليك la finition هنايا، شو ال pied تاعها شحال عريض، شو ال pied تاعها شحال عريض، وشو la finition كيف مخدومة، فيها قاعدة زجاجيه من فوقها ثاني في الطرف يجي en bois hêtre toujours. السعر تاعها اللي راهي 12 مليون 800. نروحوا للطابله الفخمه، فخمة كي نقولوا فخمة، فخمة باتم معنى الكلمة. هاي les capitonnés كامل قالوا لها هنايا كيما يقول لك design شباب، ظهر تاعها ثاني capitonné في الباش، هاوليك l'arrière تاعها ثاني capitonné، وشو ال pied تاعها كيف مخدوم، la finition design décor هنايا حاجة شابه كامل بالخشب الزان. السعر تاعها كامل كيما رانا نقولوا 14800 بالمساعده، فيها قاعدة زجاجيه en noir من الفوق، مخدومة toujours من الخشب الزان. عندنا petite table فيها في ال marron وفيها في ال blanc، هذه في الايفون 4 chaises barreaudage، هاو barreaudage، حنا كي نقولوا barreaudage هاو ال barreaudage، مخدومة كامل بالخشب الزان ثاني. هاي la finition تاع ال pied تاعها، حنا كي سميناها ايفون، عندها ال forme تاع la table، صور لي تشوف forme تاع الطابله من الفوقه style ايفون كيما راكم تشوفوا فيها style ايفون، فيها قاعدة زجاجيه من الفوق بال noir، وهنا في les côtés كامل en bois hêtre. السعر تاعها اللي راهي 8 ملايين و800، ونساعدوكم toujours في محلكم على هذا الثقة. نزيدو هذو الطابله، عندي فايته 15 طابله باش تعرفوا. هذه الطابله اللي سميناها style بابور، شو من الداخل، شو ال pied تاع الطابله كيف مخدوم، فيها حتى l'agrément من الداخل، حاجة شابه شابه بزاف. قاعدة زجاجيه من الفوق، هاوليك كرسي تاعها اللي خرج باهي، كرسي تاعها اللي خرج باهي. هاي la finition كامل en bois، كاع لوح كاع لوح. الكرسي تاعها اللي خرج باهي، السعر تاعها اللي راهي 14 مليون 800. toujours ونساعدوكم. نزيدو نروحو une autre table شابه شابه بزاف خوتي. هذه في ال géant اللي عنده الوسع، اللي عنده الوسع. هذه الطابله ما شاء الله دير الدورة عليها. هاوليك هاو الكرسي تاعها، هاو الكرسي تاعها. شو ال design، شو ال design، شو la finition، حاجة شابه. شو ال pied تاعها هنايا، شو ال pied، شو ال pied، حاجة خشينه وباهيه. هاي la finition من اللور مخدومة en bois hêtre. السعر تاعها اللي راه 16 مليون 800. huit chaises géant، حاجة ما شاء الله. قاعدة زجاجيه من الفوق كما راكم تشوفوا، في كما نقولوا في ال teinté. نروحوا طابله واحدة اخرى، les quatre chaises، les quatre chaises. هذه هي الطابله اللي راهي 10 مليون 800، 10 مليون 800، 10 ملايين و800. مخدومة في ال rond شابه. هاو الكرسي تاعها، هاو الكرسي تاعها bien fini، la finition والديكور حاجة شابه. السعر تاعها 10 ملايين و800. ونساعدو خوتنا. عندي une autre table في ال huit chaises، بعد ما شفتو six chaises وال quatre chaises نوريكم شوية في ال huit chaises. الطابله اللي راكم تشوفوا فيها هاي ليك كامل en bois hêtre. شوفوا هنا الظهر تاعها شحال شباب، حاجة خشينه ثقيلة خوتي. شوف la finition تاع الكرسي، شوف la finition تاع الكرسي. طابله اللي مخدومة فخمة بزاف. هذه toujours هاي ليك قاعدة من فوق en bois، وال milieu تاعها بالزجاج noir، يجي كامل بالطول زجاج noir. وزوقناها لكم هذه من محل الثقة بالتباسه هكذا كما راكم تشوفوا فيهم الكيسان وال bouquet. وما المراة تكون عندها كما يقول كان idée كيفاش تزوق الطابله تاعها. toujours حنا نخمو عليكم. نزيدو نورو لكم une autre table في ال quatre chaises bien finie. طابله في ال quatre chaises bien finie اللي هي 8 مليون 800. بعد ما نوريكم ال quatre chaises 10 مليون 800، هاي في 8 مليون 800 حاجة شابه bien finie، فيها مساعدة خوتي، فيها مساعدة. قاعدة زجاجيه من الفوق كما راكم تشوفوا. الكرسي تاعها يختلف شوية على الكرسي الاخر. هاي ليك داروا لها ال design هنايا في الوسط، اخر يجي simple وهذا يجيب ال design حاجة شابه. même ال pied هذا يجي رقيق والاخر يجي تاع 10 مليون 800 يجي خشين شوية. هذه اللي راهي 8 مليون 800 ونساعدوكم. عندنا une autre table ovale، اللي حوسوا على table ovale راهي كاينه في المتر و60 وراهي كاينه في المتر و90. متر و60 فيها six chaises والمتر و90 فيها six chaises. السعر تاعها اللي راهي 12 مليون و800 تاع متر و90، وتاع المتر و60 راهي ب 11 مليون و800. bien sûr ونساعدوكم ونديرو لكم تخفيض مغري. حاجة شابه bien finie كيما راكم تشوفوا la finition تاعها. اللي حاب يدي 260 راهي ب 11 مليون و800 و290 في الطول تاعها راهي ب 12 مليون و800 ونساعدوا خاوتنا. عندنا هذه في ال carré شابه six chaises، قاعدة زجاجيه من الفوق كيما راكم تشوفوا. هاي la finition تاع الكرسي، السعر تاعها اللي راهي 12 مليون و800، 12 مليون و800 ونساعدوكم. طابله شابه وفخمه. عندنا الطابله هذه قلنا لكم في ال six chaises تاعها، حنوريكم في ال huit chaises تاعها، حنوريكم في ال six chaises اللي راه السعر تاعها 12 مليون و800، 12 مليون و800. وكما يقول لكم التوصيل toujours مجاني كما راكم تشوفوا 12 مليون و800. الطابله اللي شفتها معانا راح يكون تخفيضها وتوصيل مجاني، حاجة bien finie وشابه. نخدموا لكم بهذه ال barreaudage، table barreaudage كي نقولوا حنا barreaudage كيما راكم تشوفوا. هاوليك الكرسي ديالها تجي كامل barreaudage bois hêtre، هي في ال iPhone bien sûr. في الايفون في ال barreaudage. هاي ليك 12 مليون 800 والتوصيل مجاني لجميع الولايات. ما هي غير نقول لكم بارك الله فيكم على الجولة الخفيفة هذه اللي كنت انا كما يقول لك مترأس عليها ومع خونا المصور. رانا هنا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. ما عليكم غير اتصلوا في ارقام تستفادوا من العرض تاع التخفيض والتوصيل مجاني. ما عليا غير نقول لكم في الاخير واخر الكلام سلام. abonnez و partagez لنا هذا الفيديو قد ما قدرتوا. سلام.